صباح الخير، صباح النور، صباح السرور. الزينات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير وتكونوا ناشطين وفرحانين. اختي عارفه راسي غبرت عليكم، ولكن الصراحة رياض بدا كيتوقد ليا وبدا كيفيق ليا. اختي مابقاش كينعس ليا النهار كامل، ماشي كامل، المهم كينعس لي من ديك 11 حتى لديك 6 العشية، كيبقى يفيق بحال هكا، نردو كيرجع ينعس، دايخ بالنعاس. مبقاش اختي، ولا صافي ولا فاق ليا، توقد ليا براسو. ايوا وصافي، داكشي علاش ما كنقدرش نصور كل نهار كل نهار. ايوا كنت مشيت واحد السيمانة زعما باش نرتاح في دارنا عند الوالدة، وما ارتاحيت والو. رياض بحال تبدل عليه الجو هنايا، مول في دارهم الثقيل وما كاينش داك الرواج داكشي تما في الدرب، الدراري الصغار كيلعبوا وهذا ما ارتاحش والو. صافي مشيت زعما باش نتهنى من زياد، ولكن وليت شاده رياض وكراري به. صافي قلت لماما، قلت لها شوف نجمع قشاوشي نمشي بحالي، قابل عليا غير داري. ما نكذبش عليكم ما ارتاحيتش ديك السيمانة، حيت رياض ما كيتحطش كاع، ما كيتحطش، كيبقى يبكي يبقى يبكي. صافي ايوا صافي جيت. المهم كيما شفتوا هنايا اختي دايرين ليا ولادي واحد ال programme، كيفيقوا لي مع 8:30، غير كيخرج يوسف بواحد شوية وكيفيقوا ليا هما. عرفتي surtout زياد، زيد ديري واحد ال programme زعما 8، 8:30 كيفيق، كيقول لك ماما منمنم وهذا. ولكن فاش كنبغي نطيب زعما كنطيب ليه فطور ما كياكلش، غير كيبغي يخرج باش يلعب الالعاب ديالو داكشي. المهم خاصك تحلي الباب وخاصك تشعلي الضو. ايوا يا اختي المهم انا كنحاول نعطيه ماما صافي اجي حدايا، كنحاول نعطيه في الصباح، نعطيه دانون، نشعل التلفازه وندير ليه رسوم هكا، توصل ديك 9، 9:30 بحال هكاك وصافي. وكان كنفيق وانا كنت شاركت معكم الفطور ديالي المتواضع. المهم هنا درت قهيوه وهذيك الحسوه كندير شي يومين ولا 3 ايام كنديرها في الثلاجة، ولكن ما كنديرش فيها حليب، كنبقى نجبدها ونسخنها وندير عليها الحليب. راكم عارفين لو ديت الرضاعة الطبيعية، اما كندير الشوفان اما كندير بالبوله ديال الشعير. المهم كل مرة شنو كندير هكا، كتساعدك كتزيد شوية الحليب. صافي وزيد درت ليه هذاك الجبنة، درت فيها دانون، درت فيها البنان، الشوفان، وزوقت ليه اختي بشوية ديال الشكلاط باش يلاه ياكل. انا ولدي الا ما زوقتيش ليه وما عطيتيش الخاطر والله ما يفطر لك في الصباح. كنضر كاع الوليدات بحال هكا. المهم كنحاول معاه، كنعطيه هو شوية الوقت، غير زعما في الوقيته ديال الماكلة باش يفطر. اما فاش كيسالي الفطور صافي ما كنعقلش عليه، كنحط ليه اللعاب ديالو ولا نشعل التلفازه كنبقى يلاه مع الروينه يلاه مع الوليد الاخر. المهم هذا ما كان البنات. ايوا صافي اختي هنايا عطاني واحد السويعه ديال المكانة ولا ما عرفت ساعة وربع، قال لي على ما تفطري خويا وانا معاك. المهم فطرت زياد، راكم عارفين باش يفطرني راه خاصني نبقى معاه بشوية بشوية، ديري لي الطيارة ديري لي هادي باش يلاه ياكل لك، حيت ما كيبغيش يفطر ليا قلت لكم في الصباح. صافي وهنا جيت باش نلعب معاه شوية، نلعب مع رياض شوية ونردو حتى هوايا ونعاود نرجعو عاوتاني نعس. المهم كيبقى ينعس ليا ديك الساعة، ساعة ونص، وعاود يفيق عاوتاني. المهم نعاسو ولا مخربق، مبقاش كينعس ليا زعما مده طويلة صافي ولا بحال هكا. وحتى انا راكم عارفين، شوفوا الا كنتي ساكنة بوحدك اختي، انا راسي زعما كنقول لك من الا كنتي ساكنة بوحدك هذا اعطي وقت لوليداتك. والله انا يوسف كيقول لي شوفي ما ديري حتى شي حاجة، ما ديري ليا لا غدا لا عشاء لا حتى شي حاجة، جاب لي غير ولادك. والله يوسف تا هو ما كنلقاش معاه، الحمد لله ما كنلقاش معاه مشكل، ماشي من داك النوع اللي كيبغي خبز ديال الدار وكيبغي ماكله الدار ويجي يلقى كلشي واجد. الحمد لله على هاد النعمة انه بعدا كيجي ماشي ضروري يكون كلشي واجد، واخا تبقى عندي الروينه وداك الشيء ما عنديش مشكل، لان داري بوحدي. وراجلي زعما ما كيبقاش يحكر، كيقول لي قابلي غير ولادك، هذاك هو الرباح. لا جا لقى شي حاجة غياكلها، ما لقاش كيمشي يجيب من الزنقة وصافي، ولا هو كيطيب بعض المرات الا كانت راشقه عليه. ايوا صافي، هنايا قلت لكم المهم لعبت مع رياض شويه، حطيتو زيد هو خاصنا نعطيوه وقته، واخا صعيب الحال. شوفوا كنت كنقول شحال هادي زعما فاش عرفت راسي حامل كنت كنقول صافي ماشي مشكل نقدر عليهم وهادي، ولكن الصراحة راه صعيبة شي تولدي توام وما تولديش على وليد عنده عامين و3 شهور. غير كيشوفني شاده تا هو كيبغيني نشدو، تا هو كيبغيني ولا كيجلس ليا في حجري. المهم معاناة اللي غتفهمني واللي غتحس بيا، اللي عندها الوليدات قد وليداتي هي اللي غتحس بيا. المهم ايوا هنايا كنعطيو وقت هو زياد شوية، واخا راه قلت لكم بعض المرات كيطلع لي الدم، ما نكذبش عليكم، ماشي زعما تشوفوا في هذا الفيديو تقولوا واو حياة كتعطيو، لا شوفوا راه حتى انا بحالكم، حتى انا كيطلع لي الدم، حتى انا كنتعصب، حتى انا كنغوت، حتى انا بعض المرات كيعصبوني بجوج، بعض المرات رياض كيبقى مسكين كيبكي ولا كيكون فيه شي وجه ولا شي حاجة، ولا اخر كنغوت عليه. شوفوا راه ما غاديش نقول لكم لا انا راه زعما قادرة بيهم، لا شوفوا صعيبة صعيبة صعيبة، خصوصا ملي كتكوني بوحدك، صعيبة والله العظيم. والمهم بعض المرات ملي كتكون راشقه ليا بحال هكا راه كنلعب معاهم بجوج، نضحك معاهم بجوج، وكنخلي روينتي. ولكن بعض المرات واخا كتخلي روينتك وهذا، ولكن كتلقاي راسك انت اصلا ما عندكش ال moral، ما نعساش مزيان، وعاد كل واحد وشنو باغي. الصراحة شوية شوفوا ما كنحطمكمش ولكن راه كنقول لكم الصراحة راه هذا هو الواقع. يكذب عليكم كاذب شي واحد يقول لكم حكا راه نقدر نوازن زعما اولا ما بين هذا وهذا ونعطي كل واحد وقته. صعيبة صعيبة، الا لا كان الاب، الا كان زعما راجلك ما خدامش، كان جالس في الدار عنده خدمة غير في الدار، ولا جالس غير ما خدامش ولا شي حاجة، كيعاونك فيهم شوية، يشد لك الصغيور ولا يشد لك الكبير ولا. ولكن الا كان خدام وكتضلي معاهم بوحدك راه بحال هكا كتضلي، راه ما نكذبوش على بعضياتنا. ايوا صافي، هنا المهم كنشعل ليه التلفازه، واخا انا عارفه التلفازه ان شوية ديالو، ولكن ما عندي ما ندير، هذا هو الحل. كنشعل ليه بعض المرات هو كاين، بعض المرات هو كيلعب، كيبقى يلعب بالالعاب ديالو. بعض المرات فاش كيشوفني انا جالسة دارو كيقول لي شعل لي التلفازه، ديري لي عن دير لي طوموبيلات. المهم كندير ليه خاطر. صافي هنا نعست رياض حطيتو وغادي نمشي اختي باش نوجد الغدا. قلت لكم كيعطيني ساعة ساعة ونص، كيقول لي يلاه سيري دابا قضي فيها اغراضك وعاودي رجعي عندي. صافي هنا خليتو ينعس وغادي نمشي باش نوجد واحد الطويجين، البنات كيجي زوين ديال السرديل. دابا غير انا وزيد في الدار داكشي، غادي نديرو طويجين بحال هكا بالسرديل. déjà كان عندي السرديل في الثلاجة، دايراه كويرات بحال هكا بهذا بالروز، وحاطاهم في فريغو. من كنبغي زعما نطيبو كنجبدو بحال كيكون واجد، دايرة لي العطريه ديالو، دايرة لي كلشي. المهم شفتو هنايا راه درت طويجين، درت فيه حكيت فيه واحد جوج ديال المطيشه، درت فيه الثومه وشوية غندير الزيت وغندير العطريه ديال الحوت، راكم عارفين الكمون، التحميره، الخرقوم، البزار، شوية البزار، صافي ومليحه وصافي. صافي ونخليها تشحر مزيان، وغادي نزيد عليهم واحد المعلقة ديال المطيشه ديال الحك، غنديرها في شوية ديال الماء وغادي نديرها في داك الطاجين، وغادي نحط داك الكويرات ديال الحوت. صافي ندير لهم شوية ديال الربيع ونخليه يطيب على خاطرو. وعرفتوا اللي كيجيب هاد الطاجين بنين البنات، كيجيو بنين. فلفله تشدوها تشويوها وتقطعوها وديروها فوق منه حتى قربي صافي تعرفوا الحوت انه هو صافي قرب يطيب، وتشدوا لك الفلفله حيت déjà تي طايبه يعني مشوية، تشدوها تقطعوها بحال هكا des morceaux بحال هكا طوال، وتستفوها في داك تستفوها في الطويجين وتسدوا عليه. عرفتوا كيجي الحوت واعر، كيجي السرديل، الكويرات ديال السرديل كيجيو بنان بداك الفلفله بحال هكا مشوية، كيجي فيها ريحه الدخان. المهم كيجي زوين، جربوا البنات اللي ما جربهاش، واخا كنعرف كنظن واقيلا كلشي عارفه القضية، ولكن المهم اللي ما عارفاش جربوها راه كتجي بنينه. وهنايا البنات عندي vanille، جوج خمارات وجوج بيضات وكاس لاروب ديال الزيت وكاس ديال الحليب وكاس ديال السنيده والدقيق. صافي هذا هو الكيك المعتمد عندي في الدار ديما. هنايا راه زدت واحد القشور ديال الحامضه وزدت شوية واحد المعلقة ديال الماء الزهر، جات بنينه في الكيكه البنات. صافي هنايا دهنت ال moule بالدقيق والزبده وستفت داك التفاح ودرت شوية ديال اللوز effilé من الوسط. شوفوا رائع البنات. المهم هنايا شوفوا درت التفاح، هنايا درت هنا شوية ديال اللوز effilé. شوفوا بلا ما نسقيها اصلا رطبه، كتبان ليا رطبه، واصلا الكيك بحال هكا ما كيدوش عندي بزاف مده بزاف. المهم انا والكانه ديالي خصني نقدر نسقيها نقدر ما نسقيهاش. المهم الا بغيت نسقيها ندير غير ال sirop ديال الحامض والسكر والماء، نغليهم شوية ونسقيها من الفوق، ولكن كتبان لي مزيانه بحال هكا. المهم كيكة عادية، ولكن شوفوا المنظر اختي كيلعب دور. يلا البنات هذا هو الطبيجين. شوفوا فلفله شوية كتصرع السردين. المهم هنا السردين كدير شوف فلفلات هي شويتها وقشرتها ودرتها من الفوق. عرفتوا كتجيب السردين واعر شوية. جربوا هاد القضية، عرفتوا راه ما غتشبعوش من هاد الطويجين بحال هكا السردين بفلفله مشوية، احسن من انك ديريها فلفله بحال هكاك زعما وديري عليها حوت كوار. الحمد لله ولدي. صافي هنايا قليت شوية ديال الفريت. صافي المهم البنات الطويجن هذا جربوه وردوا عليا. المهم درت خبيز كيسخن، غنتغداو ديك الساعة.